أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله جليل الشان عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله جليل الشان عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله جليل الشان عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على المرسلين. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبك بشر عباد من همزة الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبك بشر عباد من همزة الشياطين وإن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبك بشر عباد من همزة الشياطين وإن يحضرون. يا ربي وأنت الله الملك الجبار القدوس الذي لم تزل ولا تزال أزليا أبديا سرمديا دائما في حجب الغيب وحدك لا شريك له. يا ربي وأنت الله الملك الجبار القدوس الذي لم تزل ولا تزال أزليا أبديا سرمديا دائما في حجب الغيب وحدك لا شريك لك. يا ربي وأنت الله الملك الجبار القدوس الذي لم تزل ولا تزال أزليا أبديا سرمديا دائما في حجب الغيب وحدك لا شريك لك. نادي علي مظهر العجائب تجده عون لك في النواب كل هم وغم ثجلي بأسمتك يا الله وبنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي علي مظهر العجائب تجده عون لك في النواب كل هم وغم ثجلي يا الله
وبنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النواب كل هم وغم تجري باسمتك يا الله ونبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. كفاك ربك كم يكفيك واقفة كيف كافواك كمين كان من كلكات كيرو كرن كد كد في قبل تحكيم شك شكدن كل كن كفاك ما بي كفاك الكاف كربته يا كوكبن كان حقيقة قبل فلك. كفاك ربك كم يكفيك واقفة كيف كافواك كمين كان من كلكات كيرو كرن كد في قبل تحكيم شك شكدن كل كن كفاك ما بي كفاك الكاف كربته يا كوكبن كان حقيقة قبل فلك. كفاك ربك كم يكفيك واقفة كيف كافواك كمين كان من كلكات كيرو كد في قبل تحكيم شك شكدن كل كن كفاك ما كفال كاف كربته يا كوكبن كان حقيقة قبل فلك. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبك بشر عباد من همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبك بشر عباد من همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبك بشر عباد من همزات الشياطين وأن يحضرون. ألف لام ميم ألف لام ميم صاد ألف لام را ألف لام را كاف ها يا عين صاد طه طه سين ميم طه سين ياسين صاد حاميم حاميم عين سين قاف قاف نون. ألف لام ميم صاد ألف لام را ألف لام ميم را كاف ها يا عين صاد طه طه سين ميم طه سين ياسين صاد حاميم حاميم عين سين قاف قاف نون. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.